أهلا، وصلتني اليوم هذه المكنسة من متجر كترونيك. الصراحة في البداية كنت مترددة أن أطلبها، بس بعد ما وصلتني وجربتها ما خيبت ظني أبدا. المكنسة خفيفة وشفطها قوي، مسكتها جدا مريحة، تلف معاكي وتوصل حتى الأماكن الصعبة تحت الكنب. وكمان يجي معها ملحق ينظف لك الجزيئات الصغيرة، وتقدري تستخدميه للثانيات والأماكن الضيقة مثل الشباك، حتى لتنظيف السيارة. الصراحة من تجربة أنصحكم فيها، اطلبوها.